السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. لقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. ولا هذا ال vlog اللي غندير معاكم هذا النهار، واحد الشميشه ما نقول لكمش. جينا جبنا الوليدات يعوموا شي شوية حيت بقى لهم والو يدخلوا المدرسه، واحد 10 ايام. ايوا قلت اخير خرج نخرج ان شاء الله. الشيء اللي كاين، واخا بعيدة هاد البلاصه، زعما من بلاصتنا ماشي بعيدة بزاف، المهم شي نص ساعة الطريق. كتبان زويونه. ايوا كي دايرين؟ فرحانين؟ الدخول المدرسي قرب، مبقاش وليداتكم غادي يبداو. المهم حنايا 28 29 غادي يبداو. ايوا نتوما ما عرفتش كل واحد فوقاش. ايوا هادشي اللي كاين. يلا نخليكم معايا من الاول حتى الاخر. كما كنقول لكم، ما تنساوش les likes و share و subscribe. هانتوما شوفوا، راه جاره واحد كاع جمعنا فيها داكشي اللي غيلعبوا فيه جمع. كنديرو ساندويتشات طون. يام يام، الساندويتش ديالي. زوين، عجبك؟ زوين، يعطيك الصحة. جاي الفوج الثاني. صوبين اختي، صوب. الثاني حنا ضربنا الطريق يعني. يا سلام، ماكله الزنقة باش كتجيب لينا. اي انا شفتها هذاك البي. الناس راه قتلونا. اه ماشي تنحل. زوزي. زوز. بحيرة غزالة ولكن تستاهل. اه بحيرة غزاله. كنصور بزاف، يمكن انا ماشي good cameraman. بارك. ماما، خلينا حنايا ندخلو. هانا عندي، كولي انتيا. صافي. ولا هذا المتابعين ديالك. متابعين ديالي. آه. اصحاب كالغاري، هاجي صافي باش يبقى crunchy. صافي، يلا والخيمه حتى نسالي. شتي الخيمة خاصها غير كاين حتى ال mattress. كاينه، غير ما جبتهاش، كاينه في الطوموبيل، حق الله. البنات، واحد الجو، واحد الجو ما نقول لكمش. شوف، المهم فاش كنصور لكم شي حاجة البنات، مش شحال من واحد كيقول لي ديري لنا العنوان لتحت. ان شاء الله انا هذا الفيديو راه غادي ندير لكم العنوان لتحت باش اللي بغات تجي قبل ما تمشيو نتوما، يمشيو وليداتكم في الاخر المدرسه. اللي هي البنات هي الدخلة، يمشيو هادوك، هذيك البلاصة هي الدخلة. راهي فين كيبان لكم داك ال orange، عين نوريكم تما، وراه تما كتخلصوا 8 دولار يمكن الواحد. المهم انا واحمد 13 دولار بجوج فاصلة شي حاجة. هانتوما وراه كيقلبوكم خلاص. هذيك الدخلة الثانية راهي فين كاينين الناس، ها هي فين كاين داك سميتو، راه هو تما الدخلة الاولى. هذيك الدخلة الاولى البنات، هذيك راه كيقلبوكم. الا كان شي حاجة ديال الزاج راك ما كيقول لكم ما تدخلوهاش. المهم انا قلت لهم ما عندي حتى حاجة الزاج، ولكن واخا كيقلبوا. ولكن الحمد لله انا ما كنتش عارفه، غير سبحان الله فاش كنخرج على شي بلاصة راه كندي كلشي بلاستيك، ما كنديش زعما شي حاجة ديال الزاج ولا شي حاجة ما كنديش. لهيها البنات كاين park ديال الدراري الصغار، شفتو؟ ها هو. حنا ما جلسناش في ديك ال side، جلسنا في هذا ال side اللي هنايا. وهي ال park راه هو كتباركيو، free parking. وهذا الشيء اللي كاين. هذيك راه هي مراقباهم ال office. ايوا في ال office وال first aid، الاسعافات الاولية و change تما. والرمله هي الرملة زوينة بحال البحر النيت. هانتوما الرملة زوينة، وهذا الشيء اللي كاين. غنديكم نشوف احمد اش كيدير. والشمس يا سلام، زعما واخا كتغيم بعض المرات، مرة مرة كتغيم، ولكن الشميشه حارة. والله انا والله حاسه براسي بحال اللي كنتمشى في البحر. الرملة نيت، الرملة بقى فيها شي شوية د الحجر، لكن هما كيتعمدوا يديروها باش الدراري صغار ما يلقوش وما تكونش هكا قاصحه. ايوا هادشي اللي كاين. حنا في البحر، كاين غير البحر. يلا وقال لي ولدي. ماشي انا. هي احمد مسكين تحرق ليا بالشمس. خلي احمد تعوم شوية. لا. دخل فين هذيك ديالك، انا ندخلك. البارد البارد البارد. الماء بارد. ايوا مسكينه بنت صاحبتي ما ماما مش عندك انتي البي. اجي اجي first اجي. نمشي الكرة. ها. بغيت نمشي للكرة عافاك. يلا ويلا باش نمشي، ويلا انت كتغسل. كرة كرة. يلا هاجي اجي تغسل first. اجي اجي. شوفوا شوفوا البنات. علاش نمشي؟ المشكلة هاد البلاصة البنات قالك دغيا دغيا دابا 6، قالك صافي غيسدو. راه هو هذاك تيجمع داك الشيء. الناس ها هما غيمشيو بحالاتهم، اللي بغى يكري خلاص هادوك راه هما park اللي قلت لكم راه. يلا ولدي شللو، يلا باش تلبس حوايجك. الحمام ها هو جا. ايوا هادشي اللي كاين. دوزنا نهار زوين، جاو البنات تلاقينا فوجنا، والله العظيم داز النهار يا سلام. شوفوا شوفوا لهي ضروري تجيو فين ما مشيت كنقول لكم ضروري تجيو. بعيد في الصراحة، ولكن ماشي مشكل، الواحد كيمشي كيبدل الجو شوية، الوليدات كي هو احمد كيستمتعوا، خصوصا انه غير lake يعني بحيرة ما غارقة ما حتى شي حاجة. هادي خلاص كيقول لك ممنوع يمشيو لها ولا ينقزوا فوقها ولا شي حاجة. البنات سالينا سالينا سميتو ديالنا، سالينا التبحيره. شوف وليت كحلة. ايوا قال لك البنات لا يلاه نمشيو ناكلو الدراري، وخدينا الماكلة وجابوا الماكلة وخا هكا قال لك لا نمشيو عاوتاني نوكلوهم. جينا هنا ل Dairy Queen، ايوا نشوفوا فين نديوهم. هادشي اللي كاين، نشوفوا شنو نوكلوهم شنو نديرو. ولكن واحد الجو غزال غزال غزال، كاع ديك الشمس اللي تحرقنا وتشوطنا. دابا غادي هذا نتبردوا في هذا الجو زوين بزاف. هنايا واحد الهوا غير ديال شي كاس داتاي وشي جلسه وشي كاس داتاي، هذا الجو ياكي. ورا معايا بنت صاحبتي قالك تتحبني، قالك ياك ياك حبيبه love me، قلت لك love you تاتا، وجات عندي. ما شاء الله. يلا خليكم معايا شوفوا شنو غنسميتو نكملوا باش نكمل لكم هذا الفيديو. صورت لكمش بزاف اختي في البحر حيت بغيت نستمتع. خدينا البنات ice cream وخديت انا هذا زوين بال peanut، بصح كان فيه اللوز كما قلت لي صاحبتي خدات هذا، احمد خديت له هذا. عجبك؟ صاحبتي خدا هذا. واو هذا غزال هذا، لا عرفتي تختار. صاحبتي كتعجبها الماكلة خدات شيبس، وحده خدات هذا، وحده خدات هذا. بحال احمد هو. البنات جينا ال break نخضروا عويناتنا حيت كاين حدا Dairy Queen. ايوا قلنا نخضروا. شوفوا شوفوا داكشي ما شاء الله، خدات اخر ما كاين. غزال. فن. شوفي. الراحة النفسيه. انا التريات عاود كيجيو التريات، يا سلام. نتوما البنات خضروا عويناتكم معايا نتوما. شريت التلفازة، واو، مع التلفازة ديالي مشات. كرهت غير شي وحدة غير بحال هادي 188 صغيرة، 400 الفوق. نتوما الطابلويات تما، ديكورات البنات. عرفتي واحد الراحة، واحد الراحة نفسية. شوفوا طابلويات زعما، غير تينا نشد شي ورقة ونخبط فيها. أحمد كيلعب دابا يجريو علينا. هذا زوين، هذا زوين، طبيعة باين بيضة، باين الطبيعة. وهذا حتى هو باين الطبيعة، من هنا الجبال ومن هنا الشجر. بغا هذا، قالك ماما بغيت نشري هذا، كل واحد وهمه. بنات واخيرا سالينا ال vlog، ولا سالينا مساريه، ولا سالينا شنو؟ سالينا النهار ديالنا، سالينا المهم كلشي سالينا الحمد لله. داكشي داز زوين، نهار داز زوين، تجمعنا، ضحكنا، الوليدات استمتعوا، عامو، مشينا خدينا لهم ايس كريم كما شفتوا، مشينا لل break، شفنا، استمتعنا وشفنا الاثمنه وشفنا، حيت صحاباتي شحال من حاجة باغيين يبدلوها في ديورهم. ايوا خداو بعدا ما ضيعوش النهار، خداو نظره على داكشي اللي بغاو ياخذوا داكشي، وكنا خدينا نظره واستمتعنا وفرحنا وخضرنا عينينا. ايوا هادشي اللي كاين الحمد لله. وهانتوما دابا عاد راجعين، شوفوا 9 شرك والله الا والله الا هانتوما كتشوفوا. ايوا حنا غاديين دابا للدار، الله يوصلنا على خير وبخير، ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. يلا مع السلامة، ما تنساونيش ب les likes، اشتراك، شاركوا مع الاصدقاء والاحباب ديالكم، خصوصا الناس اللي جاو هنا جداد لكندا وكيسولوني بزاف بزاف في الخاص على بزاف د البلايص. المهم بقاو تشوفوا الفيديوهات وراه ما تدوزوش الخط، لانني شحال من معلومة كنكون قلتها في الفيديو وكيعاود يجيني عليها سؤال. صافي البنات، ها انتم كنقول لكم داكشي حقيقي، ومن زعما المعلومة اللي كتوصلني، يعني كما كتوصلني ولا كيقولوها لي مثلا البنات ولا شي حاجة، راه كنقولها نيشان، زعما ماشي كنجيبها من عقلي، ولا كنكون مثلا شي بلاصة راني مشيت لها، ولا شي بلاصة راه قالوا صحاباتي زعما مشاو ولا شي حاجة، ماشي كنقول لكم شي بلايص اللي ما معروفينش ولا اللي ماشي ما مشيت لهمش انا وما عرفتهمش ولا شي حاجة. صافي يلا طولت عليكم، تهلاو في راسكم، مع السلامة.